الناس يتساءلون ويستغربون كيف تأثر بعض الناس سواء كانوا من الرجال أم من النساء، كيف تأثروا وكيف تأثر هؤلاء بأفكار الخوارج؟ والجواب عن هذا أن المسلم في فسحة من أمره ما لم يلتقي بهؤلاء سواء عن طريق التواصل أو في المجالس أو ما شابه ذلك، فلربما أن يكون الإنسان على خير وإذا به تشتبه عليه الأمور فيضيع دينه، حتى ولو كانوا من قبل النساء، وحتى لو كان هذا الاختلاط الدعوة إلى الله عز وجل ونصح هؤلاء فإن هذا خطير، حتى من أناس قد يكون لديهم علم. ولذلك محمد بن سيرين التابعي رحمه الله لما أتى مبتدع ليقرأ عليه قال: أقرأ عليك آية، قال: لا. فقيل له: لما منعته مع أنها آية؟ قال: أخشى أن يأتي بعدها بشبهة فتقع في قلبي فلا أستطيع أن أخرجها. انظر، هناك عمران بن حطان وهو ممن روى عن عائشة حديثا في صحيح البخاري، كان من أهل السنة، علم أن إحدى قريباته أنها اعتنقت مذهب الخوارج فقال: أدعوها من باب الدعوة، فتزوج بها، وكان قبيحا دميما وكانت جميلة، فهو مع ذلك لم يبقى على معتقد أهل السنة والجماعة، بل نسأل السلامة والعافية صرفته إلى مذهبها مع أنها امرأة، ولذلك يحذر حتى من نساء الخوارج. ولذلك ابن كثير رحمه الله في البداية قال: أتي الحجاج بامرأة من الخوارج فجعل يكلمها وهي لا تنظر إليه ولا ترد عليه، فقيل لها: لما لا تردين عليه؟ قالت: إني لا أستحي من الله أن أنظر إلى من لا ينظر الله إليه. انظر لما تتشبع القلوب بهذه الشبه. عبد الرحمن بن ملجم كان من العباد، الذي قتل علي رضي الله عنه كان من العباد، بل قال الذهبي كما في تاريخ الإسلام قيل إن عمر كتب إلى عمرو بن العاص أن قرب دار عبد الرحمن بن ملجم من المسجد ليعلم الناس القرآن والفقه. فما الذي آل إليه أمره؟ جلس مع بعض الخوارج فزين لهم الشيطان أن يقتلوا عليا ومعاوية وعمر بن العاص. يقول ابن كثير رحمه الله كما في البداية، يقول: كان أسمر حسن الوجه وفي وجهه أثر السجود، فسار ابن ملجم إلى الكوفة فدخلها كما قال ابن كثير رحمه الله، وكتم أمره حتى عن أصحابه. انظر لما يشوش على بعض الناس إذا به يكتم الأمر. فبينما هو جالس إذ أقبلت امرأة جميلة وكانت فائقة الجمال وكانت تتعبد في المسجد، فلما رآها ابن ملجم سلبت عقله ونسي حاجته التي جاء لها، فخطبها فقالت: لا، إلا أن تقتل علي بن أبي طالب. فقال: فهذا لك، والله ما جئت لهذه البلدة إلا لقتله. فتزوجها، فلما دخل بها وقضى حاجته شرعت تحرضه. فماذا صنع؟ أتى إلى رجل يقال له شبيب بن نجدة، قال: هل لك في شرف الدنيا والآخرة؟ انظر كيف يملحون للناس لقتل المسلمين. هنا سيقتلون علي رضي الله عنه. قال: وما ذاك؟ قال: قتل علي. قال: ثكلتك أمك، لقد جئت شيئا إدا يعني عظيما، كيف تقدر عليه؟ قال: أختفي له في المسجد، فإن جئنا شفينا أنفسنا وأدركنا ثارنا، وإن قتلنا فما عند الله خير من الدنيا. انظر تحسين وتجميل، نسأل السلامة والعافية، للقتل وللشر باسم الدين وباسم الشهادة وباسم القرب من الله. فقال: ويحك لو كان غير علي لكان أهون، فقد عرفت سابقته في الإسلام وقرابته من النبي صلى الله عليه وسلم، فما أجدني أنشرح صدرا لقتله. فجعل يذكره بأنه قتل أهل النهروان وما شابه ذلك. يقول: فأجابه بعد إلحاح، فذهبوا ففعلوا فعلتهم وقتلوا علي رضي الله عنه، إذ إنه شحذ سيفه 40 ليلة وملأه بالسم. فانظر كيف تأثير حتى النساء من الخوارج على العباد وعلى بعض العلماء، كذلك النساء والبنات عليهن أن يحذرن، فلا تفتح على نفسك بابا في التواصل مع أحد، لا من الرجال ولا من النساء من الخوارج، بأي حجة، لا بدعوة، لا بتوضيح، لا بحجة استطلاع، لأن الشبهة إذا وقعت. تأثر عالم عمران بن حطان، تأثر عابد عبد الرحمن بن ملجم، تأثر هؤلاء، فكيف بك؟ ولذلك الحجاج كما ذكر ابن خلكان في وفيات الأعيان لما أتي بذلك الخارجي روعه بالسيف فرشح جبينه، قال: جزعت من الموت؟ قال: يا عدو الله لا، ولكن أبطأت علي بما فيه راحة. انظر، ولا شك أن الجهاد في سبيل الله عز وجل من أعظم ما يكون من العبادات، لكن لا يؤخذ اسم الجهاد ويقتل به المسلمون أو المعاهدون. حتى إنه ذكر ابن خلكان أن هناك امرأة من الخوارج في عهد الحجاج كانت تجهز الرجال، فإذا الأمر خطير جدا، وبالتالي أغلق الباب. لكن من وقع؟ بعض الناس الآن وقع وأثيرت أمامه
الشبه. هنا يجب عليك أن تذهب إلى العلماء الربانيين وأن تواصل معهم لكي يبين هذه الشبه. ولذلك في المسند وفي السنن انظر إلى عبد الله بن فيروز الديلمي يأتي للعلماء الأجلاء فبين له شبهته، قال: فأتيت عبد الله بن مسعود وحذيفة بن اليمان وزيد بن ثابت فكلهم حدثني عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم من أنه لو أنفق مثل أحد ذهبا ما قبله الله منه حتى يؤمن بالقدر خير وشر. فخلاصة القول: لا يعجب من تأثر بعض الرجال والنساء ممن لا يتوقع أنه يتأثر بمذهب الخوارج، لأنهم تواصلوا مع هؤلاء بحجة استطلاع أو بحجة معرفة أو بحجة دعوة وما شابه ذلك. ثم أيضا من وقعت في نفسه شبهة وإذا بالشبه تزداد معه لأنه يتواصل معهم إما في مجالس أو في وسائل التواصل. وإذا من كان حريصا على دينه وعلى معتقد أهل السنة والجماعة وأن يكون من أهل السنة والجماعة فعليه أن ينأى بنفسه وأن يبتعد عن هؤلاء مطلقا وأن لا يفتح نفسه ولو يسيرا من الأبواب.